السلام عليكم متابعينا. من منا لم يسمع قصة العروس اسمها جوليا وما صنعته من جدل حول مواقع التواصل الاجتماعي المختلفة، وذلك بعد استضافة والديها في قناة الشروق الجزائرية، حيث ادعت والدتها أن ابنتها جوليا اختطفت من طرف زوجها وحرمها من رؤيتها بعد زواجها، بل هددها بعدم رؤيتها والتواصل معها إلى الأبد. ولكن المفاجأة هو الاتصال الذي أجرته الحصة مع جوليا وزوجها المتواجدين بإسبانيا، ونفيها القاطع حادثة الاختطاف، بل دفاعها عن زوجها، مؤكدة أن والدتها تسعى لدمار بيتها الزوجي، وأن كل ما ادعته في الحصة مجرد أكاذيب. لكن مجرى الأحداث لم يتوقف هنا فقط، بل باشرت الشرطة الإسبانية تحقيقا في الموضوع بعد انتشار القصة في إسبانيا من طرف الجالية الجزائرية، حيث تم استدعاء جوليا وزوجها أسامة إلى مقر الشرطة والتحقيق معهما حول تداعيات قصتهما والادعاءات حول عملية الاختطاف والتهديد الذي تتعرض له جوليا. وفي انتظار ما سيفسر عنه التحقيق، أجمع البعض أن جوليا حديثة النعمة وعاقة لوالديها، بينما يعتقد آخرون أن والديها أخذهما الطمع في تزويج ابنتهما ولم يحسبا حسابهما، بينما فئة المشككين ترى أن كل القصة مسرحية من أجل إلهاء عامة الشعب عن الواقع المعاش.